يعني انا مثلا لو فاكره ما كان عندي موبايل، انا كان عمري كبير يعني ما كان كنا في معايا اعدادي موبايل لوحدي. فانا اول ما جالي موبايل ده اللي هو يا نهار ابيض، هو عارفه بلاك بيري ده اللي هو بزراير ده هو يا نهار ابيض إيه ده، فاهمه انت كده؟ كان عظيم. الفكره كمان في حاجه، انه انا هعذر المامز شويه في حته ايه، انه ده للاسف الاطفال او الجيل اللي دلوقتي المولود، يعني انا اختي الصغيره اصغر حد، هما جيلهم في تكنولوجي اكتر مننا. يعني احنا اتولدنا كان في تكنولوجي وكل حاجه، بس زي ما انت بتقولي، انت قلتي حاجه حلوه، انت مسكتي الموبايل واحنا كبار. ايوه دلوقتي هما بيتولدوا بيشوفوا المامي ماسكه الموبايل قاعده 24 ساعه، بابا ماسك الموبايل قاعده 24 ساعه، اختي، فاهمه؟ فهي تبقى انا عايزه الطفل يبقى عنده الرغبه دي، انا عايز اعمل ده. حته اللي احنا بقى الماميز بيعملوها دلوقتي، انه مش عايزه تمنعه بقسوه فبتتساهل معاه